دول افضل 7 حاجات اشتريتهم مؤخرا، ومن غير مقدمه ومن غير ما اطول عليك يلا بينا نخش على اول حاجه على طول. الترايبود ده لانه سهل التخزين، حجمه صغير، يتحط في اي حته، يتحط في شنطه الظهر، يتحط في شنطه كروس عادي، وكمان البلاستيك بتاعه قوي جدا. البلاستيك بتاعه حرفيا متين، يعني الجوده بتاعت البلاستيك بتاعته قويه، مش هنقول متوسطه، لا هي قويه فعلا. واللي بيميز الترايبود دوت ان هو ممكن يتحط حرفيا على اي حاجه، بيمسك في خشب، في ازاز، في حيطه، بس اقوى حاجه يمسك فيها تقريبا هو الازاز. يعني ممكن يمسك هنا وهنا وكمان هنا، وتقريبا سعره حوالي 150 جنيه، وده سعره قليل جدا بالنسبه ان هو نينجا بيقدر يعمل كل الحاجات دي. طيب ده انا بستخدمه في ان انا ممكن احطه على الكمبيوتر هنا، بلزقه لان هو بيبقى دبل فيس من تحت، بلزقه جنبي كده بحيث ان انا مثلا معلق التليفون هنا كده او حاجه، يعني لو استعمل حاجه على التليفون او اي حاجه وانا شغال، فمن باب الرفاهيات. يعني هو مش حاجه اساسيه بس من باب الرفاهيات. هو اصلا تقريبا معمول لازاز العربيات، يعني هو تقريبا بتاع العربيات، بس انا جبته واستخدمته وفعلا عجبني جدا. تاني حاجه معانا وهي المقبض ده مقبض بيمرن الساعد والريست. طبعا انا ما قلتش اي حاجه مفيده وما قلتش اي حاجه ذو قيمه دلوقتي، بس انا حقيقي بحبه جدا وبستخدمه كتير جدا في يومي، لانه بيقلل التوتر وبمتص عصبيتي فيه، او هو بيمتص عصبيتي، يعني بحيث ان انا كل شويه طول ما انا قاعد مثلا لو متعصب او متضايق او حتى مثلا متوتر، فبفضل طول ما انا قاعد اعمل كده، يعني بيقلل شويه التوتر وفي نفس الوقت بيقوي الريست. المنتج ده انا بحبه جدا واتكلمت عليه قبل كده في فيديو كامل، وكان معاه حبال مقاومه عشان التمارين في البيت يعني وكده. فلو انت بتحب التمارين في البيت فانصحك تشوف الفيديو دوت بشده. الفيديو ده كفيل يخليك تعمل فورم بيج رامي في البيت، بهزر. طبعا في كيلوهات كتير، يعني تقدر تقلل شويه لمثلا 15 كيلو ولا حاجه وتلعب بيه، ولما تحس ان الموضوع بقى سهل او ايدك اتعودت عليه وعايز تعلي ليفل شويه، تقريبا بيوصل لحد 65 كيلو، يعني تقريبا هو ده اللي مكتوب عليه. وتقدر تعمل كده 5 6 7 8 مرات، واتحداك انك تعمل فوق ال 12 مره لحد ما دي تنتهي. بالمناسبه لسعره، فسعره من 150 جنيه لحوالي 160 جنيه. ثالث حاجه معانا وهي الباده دي. للي ما يعرفش، انا كل 3 شهور حرفيا بجيب واحده بسبب ان هي بتتاكل مني، ومش عارف ليه، مش عارف ايه اللي بيحصل، بس الكاوتش دوت بتاعها بيلزق في المكتب عندي، او هنعتبره مكتب، يعني ميني مكتب صغير كده. انا مش عارف ليه الصراحه بتعمل كده، يعني بصوا القديمه عملت ازاي. اتهانت، فانا مش عارف ليه بتعمل كده الصراحه. فانا كل فتره بجيب واحده، الله اعلم ممكن يكون الخشب ده خشن عليها مثلا مع الحركه، لما بحركها وكده بيتقطع، مش عارف. بس دي من افضل الحاجات اللي جبتها الفتره دي، لان هي رفيعه، مش سميكه زي دي كانت سميكه جدا. ما اعرفش هو الاثنين بيقدموا نفس الكواليتي، دي ناعمه ودي ناعمه، بيتحرك على الماوس بسرعه، بس حاسس دي يعني الطف كده، رقيقه اكتر، اللي هو انتوا فاهمين قصدي. ودي سعرها تقريبا بيتراوح ما بين 75 جنيه. طبعا هي ارخص بكتير من دي، ما اعرفش ليه، مع ان الاثنين اصلا نفس الشكل تقريبا، او نفس الخامه من فوق، بس دي اسمك شويه من تحت، من حيث الكاوتش اللي تحت ده، دي اسمك شويه. بس دي لما باجي اتني الكاوتش كده بيتقطم او بيتكسر، مع انه لسه طري مش ناشف، لكن دي لا. فانا مش عارف صراحه ليه دي ارخص من دي، بس كويسه تستحق الشراء. رابع حاجه معانا وهو الريموت ده ريموت بيقدر يخليني اتحكم في الكاميرا عن بعد، بدل ما افضل اقوم واجي عشان زي ما انتم عارفين الكاميرا بعيده جدا عليا. يعني احسن ان انا بس اعمل كده. اوكي انا دلوقتي طفيت الكاميرا بغبائي، وبس اقفل الكاميرا وافتحها من هنا. طبعا ريموت ملوش اي 60 لازمه وما يستحقش يدفع فيه جنيه. ليه بقى؟ لان انا عايز ريموت اقدر اعمل فيه شويه اوبشنات، اقدر اعمل زوم ان، زوم اوت كده، يعني شويه افشخانات، اعلي الضوء، اقلل الضوء. انا ممكن اعمل كده في المونتاج يعني. المهم لو انت بس احتياجك في انك تشغل الكاميرا وتقفل الكاميرا، فالريموت ده هيكون اكتر من كافي، وعلى ما اظن انا هستخدمه الفتره اللي جايه دي كتير جدا. فهو مفيد جدا لو بس انت عايز تشغل فيديو وتوقف فيديو عن بعد وتاخد شويه صور كده من بعيد، يعني لو عايز تاخد صور لطبيعه مثلا او حاجه، او انت مثلا في حمام سباحه حبيت تاخد كام لقطه كده مثلا بكام فيديو، فهيكون مناسب جدا ليك وهيبوظ في الميه، فما تنزلوش الميه، خلي ايدك فوق. وسعره بيتراوح بين 100 او 110 جنيه تقريبا، فببلاش حرفيا. يعني حسيت نفسي بقيت بتاع، عارفين انتوا قنوات التك والكلام ده والتكنولوجيا وكده، حلو الموضوع ده، ممكن اعمل قناه مخصصه للكلام ده. خامس حاجه معانا وهي البتاعه دي. ايه هي البتاعه دي؟ البتاعه دي خيبتي وشخيتي، لان وظيفتها الوحيده هي بس كده. انا ما بتعملش اي حاجه غير ان هي بس بتنظم السلوك. طيب انا جبتها ليه؟ جبتها عشان انا وانا بتصفح بالصدفه لقيت ان هي ب 25 جنيه، فببلاش الا ربع حرفيا. فقلت اجيبها عشان احطها في السيت اب المعاق بتاعي، انظم بيه شويه سلوك كده بتضايقني وانا بحرك الماوس. فهي ممكن تكون بتاعه تافهه مالهاش اي 60 لازمه، بس حلت لي ازمه مش موجوده غير عندي انا بس، يعني هي مستحيل تكون عند اي حد، يعني لان انا عندي مكتب بريميوم. يعني استنى اوريكم حاجه.
تكنولوجيا، اشهد انها تكنولوجيا. فبما ان انا الوحيد اللي عندي المكتب الصغير اللي بيتفتح ويتقفل دوت، فبترخم عليا شويه سلوك كده، فدي بصراحه قدرت تنظمها، فهي مش خيبتي وشختي، هي حاجه كويسه على فكره. وطبعا زي ما قلت ان سعرها حوالي 25 جنيه. سادس حاجه معانا وهي الفلاشه دي. ايه بقى هي الفلاشه دي؟ الفلاشه دي فلاشه بلوتوث بس كده، تحطها في الكيسه عشان انا اكتشفت ان الكيسه بتاعتي ما فيهاش بلوتوث ولا واي فاي، فجبتها عشان اقدر اوصل عليها مثلا سماعه، اسمع فيلم، اسمع بتاع، يعني عادي استخدام خفيف. بس قبل ما تتسرع وتشتريها زي، عايزك بس اسمع الجزئيه اللي جايه دي. الفلاشه دي ما بتعملش اي حاجه غير ان هي بتوصل بلوتوث للكيسه بطريقه بطيئه جدا. الفلاشه دي مش مستقره تماما، يعني هي ملهاش اي وظيفه غير انت تحطها في الكيسه بس تقول بلوتوث، بس البلوتوث بتاعها مش مستقر، كل شويه يقطع، ولو فضل مستقر لفتره طويله بتحس ان في تاخر كبير جدا في الصوت وهيضايقك وانت بتسمع. مش دايما بتحصل، يعني هي بتقضي الغرض، بس في حاجه احسن منها بكتير وهي بورده البلوتوث والواي فاي. انا ما اعرفش اسمها ايه الحقيقي الصراحه، بس اللي عرفته ان في بورده بتتركب جوه الكيسه فيها بلوتوث وفيها واي فاي، واكتر استقرارا بكتير من البتاعه دي. البلوتوث فيها حرفيا يعتمد عليه، تقدر تشغل عليه سماعات، تقدر تبعت عليه ملفات. ومفيش حد دلوقتي بيبعت ملفات بالبلوتوث، بس تقدر تعمل كده. طبعا دي بتدعم بلوتوث بس، وفي منها تدعم بلوتوث واي فاي، واللي زيها بتدعم بلوتوث واي فاي، مش مستقره زي البورده اللي بتكون جوه الكيسه. البورده اللي جوه الكيسه يعتمد عليها فعلا، البلوتوث بتاعها ثابت وقوي، والواي فاي بتاعها برده مستقر جدا، يعني تقدر تعتمد على الواي فاي في الجيمنج، وتقدر تعتمد على البلوتوث في حاجات كتير جدا. فلو عايز بس حاجه تشبك عليها مثلا سماعه، تسمع اغنيه، تشبك على الفلاشه دي، حاجات بسيطه قوي، فدي تقضي بالغرض. لكن لو عايز حاجه مستقره او حاجه مثلا تعمل عليها شغل، او عايز حاجه مثلا تقدم لك قيمه، فما تروحش ليه طبعا، ولا حتى الفلاشه اللي فيه منها بلوتوث واي فاي، خليك في البورده. سابع حاجه معانا واخر حاجه معانا وهي السماعات دي. في سماعات من شركه سودو ظهر عليها فيديوهات كتير جدا على يوتيوب، طبعا عشان كنت ببحث على سماعات اشتريها، فلقيت فيديوهات كتير جدا ليها، بس مش سودو 1105، لقيت سودو 1103 و1104 و1102، فاخر اصدار منها كان 1105. طبعا الناس بلغت شويه في الريفيو بتاعها، يعني بدوها حق فوق حقها بشويه، وده اللي انا اكتشفته لما اشتريتها. طيب هي وحشه؟ لا، صوتها كويس نوعا ما، تستحق الشراء؟ مش عارف لسه الصراحه، لان هي بقاش معايا غير يوم واحد بس من التجربه، فانا مش عارف هي تستحق الشراء ولا لا. بس اللي انا متاكد منه ان الناس بلغت جدا في الريفيو بتاعها. هي صوتها كويس، بس الماتيريال بتاعتها مش احسن حاجه، يعني الماتيريال بتاعتها تحسها مش رديئه ومش رخيصه، بس مش احسن حاجه يعني، بس هي كويسه بمقارنه بسعرها اللي حوالي 380 جنيه. فبعد ما جربتها لقيت ان هي عكس المتوقع وعكس اللي الناس بتقعد تقوله في الفيديوهات. ولو عايز تعرف الريفيو كامل بتاعها، استنى الفيديو الجاي على القناه هنا، هعمل ريفيو كامل عن السماعه دي، وهل تشتريها ولا لا، وهل فعلا تقدر تعتمد عليها في حاجات كتير، ولا بس مجرد تسمع منها اغاني وخلاص. ما تنساش تستنى الفيديوهات الجايه عشان تشوف الريفيو بتاعها. ومش بس ريفيو، انا هقول لك التجربه كامله من اول التصنيع بتاعها لحد الصوت اللي بيخرج منها. وبس كده، دول كانوا افضل 7 حاجات اشتريتهم مؤخرا، واشوفك في فيديو تاني.